Et voilà, كلشي خصو يخدم l'exercice. يلا دونك دابا نبداو كوريجي. بان لي راه شي وحدين نجاوبو صحيح. ك ايكال 1 sur 12 يمكن. Un sur 12. Merci. يلا دونك نكالكوليو كا. انا نحاول نكتب هاد لا فونكسيون الفوق باش تبقى عندي صافي. تتفكر ايامات كاين سال 3. يلا دونك نحاول نكتب لا فونكسيون دغيا باش تبقى عندي. Alors, la fonction f de x égale 1 sur 6, x plus k. ما بين 0 x ما بين 0 et 3. يلا دونك كيسيون الاولانيه شنو طلبوا لينا؟ طلبوا لنا نكالكوليو k. صافي دونك غنمشي ندير لانتيغرال الموان لانفيني plus l'infini, l'intégrale moins l'infini plus l'infini f de x d de x égale 1. صافي دونك شنو نعطيك؟ دونك شنو قلنا قبيله كوم كو داك الانتيغرال نورمالمون ديما تناخدو الوسطين صافي غير باش كنت نشرح لك في الاول. انما دابا ديما نبدا ناخدو ما بين 0 et 3 ديما ما بين 0 et 3 f de x c'est 1 sur 6 x plus k dx égale 1. تعرف شنو هي دي اكس؟ ما تبقاش تكتب شي حاجه ما عارفاش. هاد دي اكس زعما تنديرو بريميتيف بارابور ا اكس. قد نهار الامتحان يدير لك اف تي يدير لك دي تي صافي. الوغ دي اكس égale 1 دونك عطينا ما بين 0 et 3 غنشرح هادشي كامل 1 sur 6 x plus 1 sur 6 k dx égale 1. Donc غنمشي نحسب البريميتيف ديالي صافي. البريميتيف ديالي 1 sur 6 x غنمشي نكتب 1 sur 6 x البريميتيف ديالي سي 1 demi x carré 1 demi x carré plus 1 sur 6 k. هنايا 1 sur 6 k هي a حيت k هي عدد دونك عدد هو عدد دونك البريميتيف ديال شي نومبر a ولا b ولا c هو داك العدد فوا x دونك 1 sur 6 k x 1 sur 6 k x ما بين 0 et 3 égale à 1. دونك غنعوض هاد الحماق هذا كامل على بيسونس 3. دونك غتعطيك هنا 1 sur 6 1 2
1 sur 6, 1, 2. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ça fait 1 sur 6 fois 1 sur 2, c'est 1 sur 12. 1, 3 à la puissance 2. 3 à la puissance 2, il y a 9. Donc 9 fois. تبان معايا نقدر نعطينا في الحساب ما عنديش معاه. Plus 1 sur 6 في K في 3. Il y a 3 sur 6 في K. Ça va 1 sur 6 في K. Il y a 3 sur 6 في K. moins تبان معايا مي ما نعوض بزيرو. غنعوض هنا بزيرو غادي يمشي. غنعوض هنا بزيرو غادي يمشي. دونك ما غاديش ندير هادشي. ما نديرش ديال الزيرو. Égal 1. Donc, c'est 3 sur 6, il y a 1 sur 2. Ça va 3 sur 6, il y a 1 sur 2. 1 sur 2, K égale 1 اللي عندي moins هذا نجيبها على شويه تساوي 12 تساوي 12 يتساوي على 4 شحال سطيني هذاك 4 طقمق 1 على 4 صافي donc نكتبها نطيب 1 sur 2 K égale 1 sur 4 صافي يلا donc K égale شحال 1 sur 2 شكون يلقى 1 sur 2 بغينا نكون غلطنا شي حاجه في الحساب يما نويرة لقيتي 1 sur 2 بقينا تنشوفو لا بلاغات لا والو نوير فهمنا مزيان فهمتي مزيان مريم الله يرضي على بنتي هكاك 1 sur 2 نوير راه قرب رمضان يلا شنو عندي شي بروبليم في كا في هاد الكاستيون الاولانيه يلا donc deuxième question calculer l'espérance. تنبارطاجي معكم واحد السيت درايف تنحط فيه هاد لي كور دابا نعطيه لكم الوغ دونك دابا اف لي اكس كتولي تكتب ليا 1 sur 6 x plus 1 sur 2 الوغ شنو قال لك حسب قال لك حسب l'espérance de x الوغ دوزيام كيسيون نكتب الكور ديالي e x égale moins l'infini plus l'infini x fois f li x dx هذا راسك عاود ما نديرش ايكال 1 حيت انا اللي نحسبها صافي ياك الوغ شنو عطينا دونك من موان l'infini plus l'infini باش نعوضها ب 0 3 عرفتي لي باش قدامي x f li x شنو هي 1 sur 6 x plus 1 sur 2 dx égale ما بين 0 et 3 1 sur 6 fois x il y a 1 sur 6 x fois x il y a 1 sur 6 x carré 1 sur 6 x carré 1 sur 6 x fois 1 sur 2 il y a 1 sur 12 x
تقول لي بعدا اللي خدم ليسبيرونس شحال خرجت لكم؟ شكون اللي خدم ليسبيرونس بعدا هنايا؟ ياك دونك نكملو. الوغ بريميتيف ياك 1 sur 6 x. Donc il y a 1 sur 6 x carré. شحال primitif x carré? C'est 1 sur 3 x à la puissance 3 plus 1 sur 12 x. Son primitif ديالها c'est 1 sur 2 x carré ما بين 0 et 3. ونحسبوا هاد العجبات. لا ما عنديش كالكولاتريس. هو اللي كتبت لك بها واحد. Alors, غنعوضوا هاد العجبات. Donc 1 sur 6, 1 sur 3, c'est 1 sur 18. 3 à la puissance 3. 3 fois 3, 9. 9 3, 27. Plus 1 sur 12, 1 sur 2 et 1 sur 24. 1 sur 24. 3 carré, c'est 9. Fois 9. Alors, 0, غنعوض x ب0 مشات, غنعوض x ب0 مشات. يلا حسبوا لي هادشي. Donc 27 sur 18. 27 sur 18. Attends, 27. Sur 18. Plus. شحال خرج؟ 1 5. 1 5. 9 sur 24. حسبي 9 sur 24 بوحدها. 9 sur 24. 9. 9 sur 24. Plus 1,5. 1,8. 15 sur 18. 15 sur 18. 15 sur 18. Donc, quand je projette le 15 sur 10, 15 sur 8. Ah, 15 sur 8. Ça fait. Donc, حاول تطوى لي فيرغول. ليسبيرونس ديما عطاوها فيرغول حيت تحسبوا حنايا داكشي نيشان. شحال؟ 15 sur 8. شحال تخرج لينا؟ 15 sur 8. Donc, d'abord, c'est les noms. Donc, c'est une l'espérance. On nous d'abord. On nous d'abord, troisième question. Je nous y a la variance. Alors. Yeah. Donc là, yeah. Donc la variance, le cours d'IN, il y a Vx égale Ex carré moins Ex le tout carré. صافي؟ هذه ما عنديش فيها المشكل. شوف في ليكزام راه واخا تقد تغلط ولا شي حاجه على الاقل كتب له هاد الفورميلا. صافي باش يعرفك راك فاهم. وهذه موان كتب له شحال خرجت. صافي؟ دونك عطينا شي حاجه اللي نحسبوها هنايا موان 1.875 ياك؟ كاري. هادشي اللي خرجت لينا قبيل.
يلا الوغ دونك باش نحسب ليا او لي اكس كاري ايكال لانتيغرال ما عنديش موان لانفيني بلس لانفيني حيت داكشي ديال البريمير صافي دزنا دابا حنا داكشي 0 3 السيونس جايه غنديرو فونكسيون فيها جوج وحده من 0 ل 3 وحده بوحده اخرى من 1 ل 2 لا 1 2 ميمكنش من 0 ل 3 وحده بحال من 5 6 باش نصعبو شويه الخدمه من 0 للطرق شنو قلنا هادي اكس كاري دونك غتعطيك اكس كاري فوا اف لي اكس صافي دونك عطينا من 0 3 اكس كاري فوا شحال هي اف لي اكس سي 1 sur 6 x plus 1 sur 2 dx غنعاود نقولها عندك شي واحد دير ايكال 1 ايكال 1 تنديرو فونكسيون دونسيتي راه بزاف تيديرو ايكال 1 ما عندها حتى شي معنى علاش تنديرو ايكال 1 باش نخرجو حنايا ك ولا سي صافي دونك غنشرح 0 3 x carré 1 sur 6 1 sur 6 فين ديت نو الا متبعه معنا ديت اكس هنايا يلا دونك 0 3 x carré 1 sur 6 هي 1 sur 6 x carré x c'est 1 sur 6 x à la puissance 3 1 sur 6 x carré 1 demi il y a 1 sur 12 x carré dx primitive 1 sur 6 primitive x à la puissance 3 c'est 1 sur 4 x à la puissance 4 plus 1 sur 12 fois 1 sur 3 x à la puissance 3 Des deux. Ça. 0, 3. يلا دونك ما بين 3 et 0 غنعوض 3 شحال عطيني 1 sur 6 1 sur 4 هي 1 sur 24 3 à la puissance 4 3 3 في 3 9 27 27 في 3 27 في 3 Ok. plus 1 sur 12 fois 3 il y a 1 36 3 à la puissance 3 3 في 3 9 9 3 27 alors 0 هذا مشى وهذا مشى غنشوفوا هذا العجب شحال عطينا 81 على 24 plus 27 sur 36 حسبي له لك وحده وثاني 81 sur 24 كلشي لا 81 sur 24 شحال 3 زيد حيدي 3 27 sur 36 plus 3,375 donc عطينا 4,125 شوفوا هادشي اللي خرج لكم دنيا خرجت ليها ما عرفتش نشوفوا الاخرين شحال دونك واحد خرجته بحالي دونك راه عندي صحيح صافي دونك غتكوني غلطتي في الحسابات دنيا دونك سالينا لا فاريونس دونك لا فاريونس ايكال 4,125 ياكو دونك لا فاريونس ايكال 4,125 واش كنتو تجاوبونيش ياك دونك دابا لا فاريونس هاكا كاريتا هادي سي او اكس كاري حسنا زربتي زلقتي سي هاديك سي او اكس كاري Exactement. هادي سي او اكس كاري صافي هادي اللي حسب دابا انايا هي او اكس كاري ماشي في لي اكس
صافي. يا ما تخرجوا تجمعوا الناس اللي خارجين. يا دونك لا فاريونس ايكال هادي هي اللي حسبناها 4,125. دونك لا فاريونس هاد العجب هذا يا donc 1,875 fois 2 fois 1,87 fois 1,8 non fois 1,875 fois 1,875 moins 4,125 0,69. Donc 0,69. Oui, hier. Alors, quatrième. Écart type. Ça fait écart type. Alors, l'écart type, c'est. L'écart type, je ne vois la racine de la variance. Donc, la racine de 600. شو عليهم قناش قاعدين نشوفهم هنايا تيجاوبوا ياسين كيان دريس بوكي لي فينك شكناس زين نتايا قد تبان سلمى فينكم هاكا زين برافو عليك يلا. Donc la racine de 0,609 égale 0,78. Donc là, on passe Salma هكاك. Donc دريس ما بقاش تيبان. Donc نكونو سالينا la partie ديال variable aléatoire continue. Donc باقي لينا باش تفهموا باقي لنا جوج حوايج فيها صافي. باقي لنا فونكسيون دو ريبارتيسيون باقي لنا probabilité ديالها هي اللي غنديرو في السيونس الجاي صافي. دونك نورمالمون في السونتر كنا تنديرو سيونس وحده في السيمانه غنحاولو هنا نديرو دو سيونس صافي. غنحاول المهم ماشي سير المهم غنحاول. دونك شنو قلنا باقي لنا فونكسيون دو ريبارتيسيون اي شنو قلنا فونكسيون دو ريبارتيسيون و probabilité ديالها. غنحاول نعطيكم اكزرسيس دابا باش السيمانه الجايه زعما السيونس بروجين هي باش نبداو صافي. قبل ما نبداو نكتب لكم ليكزارسيس شوف لي كيسيون اللي كاينين هنايا. لا البروميير سيونس ديجا دازت في سطور 24 ساعه ومشات. وإلا كان شي واحد عنده اونغيستري سير طاليان عاود لونساه. نو زين لي دو سيونس الاولى نعاودوهم ماشي مشكل غنعاودوهم حيت هادشي ما عنده حتى شي علاقه في السيونس الاولى داكشي علاش. دونك الالجبر جودي اللي نسى الالجبر على جودي مع الخمسه ما بدلناش الوقت. مرحبا حسنا مرحبا الله ودي اخدموا في الديور ان شاء الله كلشي غيدوز. مرحبا. دونك سالينا دونك غنحاول نكتب لكم ليكزارسيس.
السيونس ديما تكون من نهار هاد النهار هذا، يعني شنو اليوم؟ اليوم ماغدي لاندي، اليوم ماغدي، دونك كتكون ديما ماغدي مع الخمسة. سينو راه ديما تنلونسي انايا في انستا تنلونسي بوبيسيتي. يعني مرة تضربوا طلع على انستغرام ويبان لكم انستغرام ولا فيسبوك. الوغ دونك دونك هادو هي لا فونكسيون و لي كيسيون اللي خدنا قبيله نفسهم، نفس لي كيسيون. 4 كيسيون، الاولانيه calculer كا، الثانيه ليسبيرونس، الثالثه لا فاريونس، كاتريام لي كارتي. دونك الا عندو شي كيسيون قبل ما نحبسو واحد جوج دقايق. دونك السيونس الجايه غادي نخدمو هاد ليكزارسيس après fonction de répartition, après probabilité ديال variable aléatoire continue باش نحبسو variable aléatoire continue. السيونس اللي قبل منها غنرجعو للسيونس الاولين اللي ما كنتوش فيهم، يعني probabilité conditionnelle et les variables aléatoires discrètes باش كلشي يستاهل حتى فيكم ما يضيع ان شاء الله. دونك غنحبسو هنايا، الله يسهل الامور اي بون كوراج. شنو ما فهمتيش يا دنيا؟ مرحبا حسنا، مرحبا. هانتي ديما لا سيونس كاينه في ماغدي، بروبابيليتي ديما كاينه ماغدي مع 17 ديما، صافي. دونك ديما سينو نسيتي غتحلي انستا تدخل عندي الجروب، تدخل عندي لاباج تلقاي وقتاش كاينه بروبابيليتي. ما عرفناش حنا نورمالمون ديما تنديروها مع 17 باش تكون في السونتر تنديروها مع 17 وخليت نفس التوقيت. مي الا تدخل الانستغرام تلقاي كلشي كاين هناك، لومبلوا كلشي كاين. السيونس الجايه غادي نعاود، السيونس الجايه غنخدمو هادشي ونكملو فاريون الياتوار كونتيني. السيونس الجايه السيونس اللي موراها غنخدمو لي دو بروميير سيونس اللي ما كنتوش. يلا دونك تهلاو في راسكم وحاولوا تخدموا هاد لي زيكزارسيس والله يسهل الامور. بون كوراج.